ادينك هذه التالية، هذه الذبوح لعمي تبونو وشنقريحه وحافظ دراجي. الذبوح ذبحوهم من هنا ومن هنا. اخر الاخبار، الاتحاد الدولي لكرة القدم يزف خبر صار للمغاربة. تنظيم كأس العالم 2030 بمشاركة إسبانيا والبرتغال والمغرب رسميا. هذا الخبر رسميا ومؤكد. مبروك للمغاربة ومبروك لصاحب الجلالة. هذا الخبر هذا بلا شك غادي يحطم النفسية ديال الكبرانات وديال العسكر والأتباع ديالهم والأبواق اللي هو حافظ الدراجي. راه باين على ما سمعت اخر الاخبار، قال لك حافظ الدراجي بلي دخل للسبيطار على هذا الخبر هذا، راه مريض طاح كوما، جاه شي ضغط نفسي ولا طردق له شي عرق في الراس ولا طردق له شي عرق في القلب. نهار هو حاضي المغاربة، ها المغاربة غادي يصيفطوك كوما، غادي يصيفطوك للقبر. علاش اخويا كدير هكا؟ افرح حتى انت لخوتك وفرح للمغاربة. الا داروا المغاربة كاس العالم بحال اللي دارتو الجزائر، وحنا نفرحوا عاود الجزائر الا دارت شي حاجة، وراه حنا خوت وخاوه عند الله. علاش كديروا هكا؟ نتوما باغيين تحطموا غير المغرب وتطيحوه، وكاع الحاجة اللي ماشي مزيانه تلصقوها للمغرب. ها الطاكوسيات هكذا، هادو المغربيات فاعلات، المغاربة دايرين، المغاربة سحاره، المغاربة كاع ما راهمش مسموقين لكم وكاع ما راهمش دايينها فيكم، وراهم خدامين خدمتهم. المغاربة راهم طالعين لفوق لفوق، المغاربة راهم زايدين لقدام تبارك الله. البنية التحتية، الطرقان، القدرونات تشوف فيهم وجهك، النقاوه. خصكم تعرفوا باللي واحد القضية، انقى دولة عربية او في شمال افريقيا يعني هي المغرب. خصكم تجيو تشوفوا الرباط وتشوفوا مكناس واكادير وطنجه وتشوفوا الطرقان ديالهم وتشوفوا النقاوه. راه الاتحاد الدولي لكرة القدم ماشي جا عبثا ولا غير نعس وناض وعطى للمغرب باش ينظم هاد التظاهرة الكروية. راه شاف وجا، وتا هو عنده خبراء من الطراز العالي، وجاو وشافوا ومشاو للملاعب وشافوا الفنادق وشافوا البنية التحتية، عاد باش عطاو للمغرب. شافوا المواصلات، شافوا العقلية ديال المغاربة، الحليب كاين، الغاز كاين، الحوانت مشرجين بالماكلة لعلك ترضى، les supérettes كاملين plein. حنا ما كنديرو لا la chaîne على الحليب لا la chaîne على الخبز، ما عندنا لا بترول ما عندنا لا غاز، وعايشين بالبركة الإلهية. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. المهم انا غير اللي بغيت نقول لخوتي، هذا الخبر هذا راه مؤكد، خبر جد مفرح للمغاربة. شحال من واحد غادي يجي يقول لك اش خصك العريان، خصك الخواتم مولاي، خصك كذا، خصك كاس العالم. اخويا كاس العالم الا جا للمغرب راه غادي تحرك الحوايج، غادي الناس تخدم، السياحة تخدم. مهم غادي تكون واحد l'activité، غادي تكون واحد الحركة، الناس غادي تتحرك، الناس تحس بالنشاط، les hôtels يخدموا، صحاب المطاعم يخدموا. مهم الحمد لله كلشي يخدم، وغادي تكون واحد القفزة نوعية. كاع الدولة اللي كدير كاس العالم شوفهم موراها كيوقع لها واحد النمو اقتصادي عالي تبارك الله. والحمد لله، الحمد لله منين هاد الخبر جا في هاد الظرفية باش المغاربة كاملين يفرحوا ويفرح جلالة الملك، وعاشوا المغاربة وعاشوا المسلمين. و dédicace لخوتنا الجزائريين اللي فرحونا لهذا الخبر. وتشاو.